السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا هذا تلفاز من نوع سيرا 32 بوس LED. الموديل 32 اش دي ان 5 اس 2. به مشكل الإضاءة الخلفية، مشكل الليدات، سوف أقوم بتشغيله. ها هو الآن اشتغل، الصورة موجودة ولكن بدون إضاءة، فعند النظر من الجوانب تظهر الإضاءة، تظهر الصورة. إذن إن شاء الله سنقوم بفتحه ونقوم باستبدال اللمبات. إذا نقوم بإزالة هذه الأشياء.
الآن سأقوم برفع الشاشة. بسم الله. سأقوم برفع الشاشة لكي نصل إلى مساطر الليدات. يجب إزالة هذا اللصاق. أزيل هذا الغطاء الخلفي، ها هو كما تشاهدون، لكي يسهل لي العمل. إذن هكذا إخواني سأقوم بإزالة اللاصق من هنا. على بركة الله الآن أقوم برفعها على هذا الشكل وأضعها جانبا. كما تشاهدون إخواني، ها هي نضعها على مكان مستوي، وها هي
الصندوق، صندوق الليدات هو هذا. نعم كما قلت لكم فقد فتحها فني آخر من قبل. انظروا فهي مليئة بالغبار في الداخل. إذا سنقوم بإزالة هذه الأشياء هكذا. بعد ذلك نزيل هذه البراغي. لدينا براغي هنا في الحوض. كما قلت فسبق وأن تم تغيير هذه الليدات من قبل فني آخر كما تشاهدون. إذن سأقوم بقياس هذه الليدات. إذن على بركة الله سأقوم بتجريب الليدات. إذن هذه شغالة. وهذه أيضا شغالة. هنا شغال 2 4 5. هذه ليست شغالة. نعم هناك مشكل في الأنظمة. هنا الزائد، هنا الناقص. هذه شغالة، اللمبتين شغالين. 3 4 5 6. إذن هنا كل شيء شغال إلا هنا. به لمبة ثالثة.
إذا سأقوم بتغيير هذه بواحدة أخرى. إذن ها هي مسطرة أخرى جديدة، نضع الزائد في الزائد والناقص في الناقص ثم نجرب. شغالة. سنقوم بالتجريب. نضع هذا هنا وهذا هنا. نعيد الغطاء الخلفي. نضع الأزرار. بعد ذلك نضع القابس. بسم الله. ثم نشغل. بسم الله. نعم إخواني، ها هي كما تشاهدون كلها اشتغلت الحمد لله.